شلون تتوقع راح تكون نهاية حكايتك؟ شلون تتمنى تكون؟ يعني توصل المنطقة تقول بها خلاص أنا اليوم والله هي أنا أتمنى إنه كل أصدقائنا وكل حبايبنا يكون تصير عندهم روح التسامح، لأن الدنيا صغيرة. اليوم باكر واحد يموت، وخاصة بهاي الفترة اللي فاتت يعني خسرنا هواي ناس كلهم أصدقائنا، خسرنا يعني من ضمنهم الرحمة والغفران الشاعر عادل محسن، الشاعر صباح الهلالي، الشاعر نهاد طارق، الشاعر جبار رشيد. يعني هاي أنا أحكي على الوسط الشعري على مجالي، فخسرناهم برمشة عين. كانوا أصدقائنا يقعدون ويانا نسولف وياهم، رمشة عين خسرناهم. فالدنيا كلهم صغيرة، كاف واحد يحكي على الثاني، ورغم شك واحد حاكي علي ما اريد هو يسامحني، عمان مسامحة بعد شو يريد؟ صدق تسامح من قلبك؟ اي والله، لا انا كلهم يدرون بي، انا مسامح لابعد درجه، ابد ما اشيل بقلبي نهائيا، اللي بقلبه على لساني ما اظن. علي أنا أعرف أن الشعراء يلهمهم المناظر الطبيعية، الموسيقى الحلوة تلهمهم الكتابة. طبعا. أنت تلهمك أفلام الرعب. هاي الله. احكي لي. مو تعرف أفلام الرعب، خاصة إذا ظلمة والفيلم وشاشة كبيرة تحسه قاعد يمهم. كم فيلم تشوف اليوم رعب؟ يعني حسب المجال مو سوا. بس مرات اشوف مرات ما اشوف، اي مرات اقعد من الصبح لليل، مرات الليل للصبح، مرات لا ما الحق اشوف. زين انا سمعت اكو فيلم رعب الهمك تكتب قصيدة. اي اكثر الافلام اكتب عليها قصيدة غزل. والله غزل والله. من فيلم رعب؟ اي اكثر الافلام. يعني اغرب شيء سمعته. اي اكثر الافلام اكتب عليها قصيدة غزل. زين احكي لنا قصة فيلم وكتبت عليها، شنو القصيدة؟ هو قبل فترة يعني الفيلم يعني اللي كتبت عليه قصيدة، بعد ما اجى فيلم وراه كتبت عليه قصيدة، من انه اشخاص بغابة رايحين سفرة والوحش داخل الغابة يهجم عليهم كلهم، يبقى يلقط واحد ورا الثاني، بس وياهم واحد كل الجبان، هذا الجبان عازف، يبقى بس هو والبطل، الوحش يهجم، العازف قال له بعد نسلم امرنا احنا، اعزف عاد نموت على الموسيقى. من يعزف الوحش يبقى يخفف لحد ما يوقف ويرجع. قال له رجع، قال له ايه، قال له نروح، قال له لا ابقى اعزف لحد ما نطلع من الغابة. هذا بقى يعزف لحد ما طلع، ورا ما طلع وقال له ليش هذا الوحش رجع؟ قال له الموسيقى الجسر المخدر ما بين السماء والارض. يعني هاي ما معقولة بقصيدة وطنية الصوخه، فيجي منها غزل. ايش كتبت عليه؟ مقطع يعني مو نقرا القصيدة كاملة. تقول الهوى مني يمر على شعرك نشيد، الهوى مني يمر على شعرك نشيد، يصير والوادم إلك تقسم قسم، شوفتك كأنها الخميس اللي بالعراق، اش ما طلع وجهك يجب نرفع علم، ضحكتك جرحي وبديت تكره دواي، وقمت أعشق جسمي مني يصب لدم، أنا حسبال الخسر بس اللي يموت، ثارك كل من فارقك عمرا انهدم، سهم رمشك وأنا من الملحدين، إبداعة عيونك علي يطلق سهم، صنم قلبك وأنا من أبناء قريش، وصرت أول شاعر اللي يعشق صنم، إذا حبك كفر أنا أعشق يزيد، وخلي يلومون العلم والما علم، سيف طولك حاد من كل اتجاه، الفكر يحضنك طوله منك ما سلم، قالوا يتعبك قلت أحب أنا الثقيل، قالوا عقلك قلت من شاف الصدم، قالوا تحبه جاوبت حتى الدموع، ردت اقول لهم لا لكن طلعت نعم. اخر القصيدة بدون قلبك. صح لسانك.